الريل طفل شاصه وحطه في الرمال. وظلت الحالة على ذا الوضع يلا يلاها، من قال يلا واتكل حبلة ولا كل الحبال. يا نجم ساري لك لي وجه واقوم اسري لها، اقطع ما راح لها جنوب الارض ولا في الشمال. وظليت من دنيا كوات قلبي وقلبي ملها، ما عاد لي طاقة ولا لي حيل واحمل ثقال. ما هي عبارة هاجس في حرف سامك شلها، ولا مجرد سلفه رتبتها تصبح ما قال حرفي ولا ابيات الجزيل والمعاني كلها. قصة وواقع ما يخالطها افتراضا واحتمال. روضت نفسي قلت باذن الله تركي حملها، تصبر على وقت الرهدة والحظ بعكس وما. وعلمتها تخفي خفايا قهرها في ظلها، الفرق شاسع بين دولة ظلها واسم الضلال. والمشكلة في مسألة عندي تعثر حلها، لا أنا لقيت الحل ولا غير فهم معنى السؤال.